وسهلا تلاميذي الأعزاء. درسنا اليوم لتلاميذ السنة الثالثة إعدادي، دائما خيار فرنسي، اللي هو أكسيداسيون دو كيلك ميتaux، أكسدة بعض الفلزات. إذا نبدأ على بركة الله بالفقرة الأولى، l'oxydation du fer dans l'air humide، تأكسد الحديد في الهواء الرطب. les conditions de la formation de la rouille، يعني شروط تكون الصدى. On va faire une expérience. Introduire 4 clous de fer identiques dans 4 tubes à essai. D'accord. كما كاتبين التجربة هنا، غادي ناخدو 3 ديال لي 4 تيوب à essai، أنابيب اختبار، وغادي نحطو فيهم 4 المسامر، كل تيوب مسمار، ها مسمار حديدي. دونك في تيوب A on a l'air sec، يعني هواء جاف، يعني ماشي رطب. باش كنقول الهواء الرطب يعني الهواء به الماء، بخار الماء. دونك l'air sec يعني هواء جاف. في تيوب بي عندنا لير اي لو، داكور، لير اي لو. تيوب سي لير لو صالي، ماء مالح. تيوب دي عندي هنا لير، هنا ويل، هنا لو بويي، يعني ماء مغلى، تم تسخينه لدرجة الغليان. الدور ديال هاد التسخين لدرجة الغليان هو نحيدو الأكسجين اللي كاين في الماء، داكور. دونك هاد كلور إدوكاسيون مانيدر هو باش نحيد الرطوبة، يعني ميبقاش الماء في الهواء. أبخي كيلك جوغ، يعني بعد مرور عدة أيام، هادو هما لي ريزولتا، النتائج. لاحظوا بالنسبة لتيوب أ موقع والو للمسمار الحديدي. في تيوب بي تشكلت ليها لاغوي، الصدى. في تيوب سي تصدى كتر، لاحظوا كمية ديال الصدى لي تكونات أكثر مقارنة مع تيوب بي. بالنسبة لتيوب دي اللي فيه الماء مغلى ما وقع ليه والو، دونك تشكل لي الصدى في بي وفي سي. بالنسبة لأ و دي ما وقع والو. دونك à partir de cette expérience on conclut que la formation de la rouille n'est pas possible que si le fer est en contact avec l'air et l'eau. يعني انطلاقا من التجربة، باش يوقع عندي باش تكون عندي الصدى على المسمار الحديدي ولا الحديد بصفة عامة، خصني دو كونديسيون. خص يكون عندي لير اي لو، لير لو. لاحظوا هنا عندي غير لير، ما وقعتش، ما تكونش صدى. هنا عندي الماء بلا لير، حيت هنا الزيت كتفصل ليا لير على الماء، ما وقع ليا والو. ولكن لي تيوب اللي فيهم لير اي لو تشكلت لاغوي، الصدى. ولاحظوا الماء اللي فيه الملح، ماء الملح يعني اللي فيه الملحة، تصدى أكثر. يعني كنستنتجو بأن الملحة كتسرع التفاعل، يعني كتعاون، كتزيد في لا فيتاس ديال لا رياكسيون، سرعة التفاعل كتزيد فيه، داكور. دونك on constate donc que la formation de rouille n'est possible que si le fer est en contact avec l'air et l'eau. C'est-à-dire يعني هاد l'air et l'eau c'est-à-dire l'air humide، الهواء الرطب، l'air humide، داكور. يعني ما كتشكلياش الصدى إلا إذا كان الحديد متماس مع الهواء الرطب ولا الهواء والماء، عاد كيتشكل ليا الصدى. يعني هادو من الشروط، ضروري خصو يكون الهواء والماء، ولا بصفة عامة لا إيميد، الهواء الرطب. الهواء الرطب يعني الهواء راه فيه البخار الماء، بحال مثلا الهواء اللي كنستنشقو فيه واحد النسبة ديال البخار الماء. لو فير réagit avec le dioxygène en présence d'eau، يعني اش كيوقع ليا، عندنا لا فورماسيون ديال لاغوين في ديك التجربة، يعني وقعت لا رياكسيون شيميك، يعني الحديد كيتفاعل مع شي حاجة. دونك الحديد هنا كيتفاعل مع لو ديوكسيجين، مع ثنائي الأكسجين، مع وجود الماء.
يعني واخا كاين الأكسجين ضروري خصو يكون الماء باش توقع لا رياكسيون. دونك سي نيسيسير pour former de la rouille. دونك لي رياكتيف هنا هو لو فير الحديد والديوكسيجين، والبرودوي هو لا rouille الصدى. دونك الحديد réagit avec le dioxygène pour donner la rouille. D'accord? La rouille est une substance. Donc هنا les propriétés ديال هاد la rouille الصدى. La rouille est une substance de couleur brun rouge. Il contient essentiellement d'oxyde de fer 3 ولا oxyde ferrique. يعني هذاك الصدى اللي كتشوفو على الحديد بحال ما تنجيكش باش كتغسلو المواعن ولا البيبان ديال الحديد ولا الشرجم، هذاك الصدى هو l'oxyde de fer 3، أكسيد الحديد الثالث ولا كنسميوه أكسيد فيريك. داكور، هو أكسيد دو فير 3 ولا فورميل شيميك ديالو الصيغة الكيميائية هي Fe2O3. دونك هذا هو الصدى Fe2O3 ولا كنسميوه أكسيد دو فير 3 ولا أكسيد فيريك. داكور. Donc le fer réagit avec le dioxygène pour donner Fe2O3, c'est-à-dire la rouille, oxyde de fer 3. Cette réaction chimique est appelée oxydation de fer. كتسمى أكسدة، هاد لا رياكسيون كتسمى أكسدة الحديد. علاش سميناها أكسدة؟ كار لوكسيجين إي لان دي رياكتيف، لحقاش أحد المتفاعلات هو الأكسجين، داكشي باش كنسميوها التأكسد. تأكسد الحديد يعني الحديد كيتفاعل ليا مع الأكسجين. داكور. حتى مثلا إلا خديتي مثلا شي تفاحة ودرتي فيها شي عضة وخليتيها واحد المدة كتلقاها كحالت ولا ولات قهوية. دونك اش وقع ليها؟ وقع ليها التأكسد، يعني تفاعلت مع الأكسجين ديال لير. دونك إلا ديريكت. دونك هاد المعادلات كيتسموا هاد لي رياكسيون كيتسماو لي رياكسيون دوكسيداسيون. لي رياكسيون دوكسيداسيون يعني شي حاجة كتفاعل مع الأكسجين. سي بيان. La réaction chimique entre le fer et le dioxygène est lente. Sa vitesse augmente en présence de l'eau salée. Dans la chimie, on a des réactions lentes et des réactions rapides. يعني هناك تفاعلات سريعة وتفاعلات بطيئة. هذا النوع ديال التفاعل ديال l'oxydation de fer هو تفاعل بطيء كيحتاج أيام، 8 أيام، 10 أيام، حتى 15 جور. داكور، يعني تفاعل بطيء. وكاين تفاعل سريع بحال مثلا احتراق غاز البوتان، لا كومبيسيون ديال غاز البوتان، اون فوا كدير الشرا كتشعل كيوقع لا رياكسيون. دونك هذيك رياكسيون غابيد. دونك هذا لا رياكسيون لونت يعني كتحتاج ايام. وباش نوغمونطيو لا فيتاس دو لا رياكسيون، باش نزيدو السرعه ديال التفاعل، نقدر نزيدو الملحه. داكور، حيت الملحه كتسرع شويه التفاعل. يعني الا كان غيتصدى في الحاله العاديه في 8 ايام، الا زدنا الملحه يقدر يتصدى في 5 ايام 4 ايام. داكور. يعني الملحه هنا سي كاتاليزور، محفز. محفز. دونك لو بيلون écriture de la réaction. دونك الحصيله ديال لا رياكسيون كتابه هي هذه. Le fer réagit avec le dioxygène pour donner la rouille اللي هي oxyde de fer 3. داكور، لا rouille اللي هي oxyde de fer 3 اللي كنسميوها oxyde ferrique. دونك ليكواسيون شيميك يعني هذه نترجموها ليكواسيون باستعمال الرموز. دونك لو سامبول ديال لو فير سي Fe réagit avec O2 d'oxygène pour donner Fe2O3. هذه لا فورميل شيميك d'oxyde de fer 3. وغادي نوزن المعادلة. دونك نضربو هنا فوا 3 ici fois 2 ici fois 4. non ما تنساوش الموازنة. On a ici 4 atomes de fer réagit avec 3 molécules d'oxygène pour donner 2 molécules de oxyde de fer 3 Fe2O3. d'accord. donc كخلاصة قلنا بأن la formation de rouille n'est possible si que le fer est en contact avec l'air et l'eau. يعني ما يمكنش تصدى الحديد إلا في حالة إلا إذا كان تماس في حالة تماس مع الهواء والماء. وكيعطينا لا غوي الصدى اللي هي أكسيد دو فير 3 واللي فورميل شيميك ديالها هي Fe2O3. وهاد النوع ديال لي رياكسيون كنسميوه اوكسيداسيون. لوكسيداسيون يعني شي حاجه كتفاعل مع ديوكسيجين. غومارك
بالنسبة للاغوي لي بروبريتي ديالها يعني ديك الصودا باش الخصائص ديالها لاغوي ايت اون سوبستونس بوغوز يعني هي الصدا مادة مسامية مسامية سيتادير لي سباسي لو اي لير دونك مثلا عندكم واحد القطعة ديال الحديد وقعت عندي لا فورماسيون ديال لاغوي تصدات ياك دونك ماشي غير كتصدى وكترسى هداك الحديد كيتشكل عليه واحد الطبقة ديال لاغوي ديال الصدى ولكن مع ذلك كيزيد كيتصدى داكور لحقاش هذيك الطبقة اللي تشكلت عليه هي طبقة مسامية بوغوز مازال كتخلي الماء والهواء يدوزو للحديد اللي داخل دونك لا كوريزيون سو بروسوي جوسكا لا ديسباريسيون توتال دو فير يعني ديك التآكل ديال الحديد غادي تبقى حتى ما يبقاش كاع لو فير حيت هاد لاغوي كتخلي الماء والهواء يدوزو للحديد داكور يعني غادي يبقى تصدى لا كوري يبقى التآكل لا كوريزيون جوسكا لا ديسباريسيون توتال دو فير حتى ما يبقاش عندي الحديد دونك pour protéger le fer contre la rouille, on peut le recouvrir d'une couche imperméable, non poreuse comme. C'est-à-dire imperméable يعني non poreuse غير مسامي. يعني دونك في الحياة اليومية في الحياة ديالنا اليومية كنستعملو الحديد بزاف ولكن باش نحميوه من لا كوريزيون كنستعملو واحد لا كوش امبيرميابل يعني خصنا نغطيوه يعني خصنا نفصلوه على الهواء والماء الحديد نفصلوه على الهواء والماء دونك بحالاش مثلا بحال لا بانتور الصباغة دونك خصنا نصبغوه الدور ديال الصباغة هي نعزلو الحديد عن الماء والهواء ولا كنضربو فشي كوش مانس دان ميتال يعني كنصبغو بواحد لاكوش مانس ديال شي ميتال بحال الزنك الالومنيوم بحال الكروم ايتتسيتيرا باش كنحميوه من الهواء والماء ولا فيغ ان الياج افيك دو نيكل اي دو كروم ولا الكربون ايتتسيتيرا اسي انوكسيدابل انوكس سيتادير انوكسيدابل بحال مثلا الموس ديال الخضرة هذاك فيه الحديد ولكن الياج يعني الحديد فيه الحديد والنيكل والكروم والكربون دونك وما كيتصداش حيت ولا الياج يعني موديفيت لي بروبريتي ديالو كتلقى مكتوبه انوكس سيتادير انوكسيدابل ما كيتاكسدش ما كيوقعليش لوكسيداسيون دوزيام باراغراف غادي نشوفو لوكسيداسيون دو l'aluminium دون لير لاكسيدي ديال الالومنيوم بالنسبه لوكسيداسيون دو l'aluminium هو مختلف على لوكسيداسيون دو فير دونك نبداو بهاد ليكسبيريونس prenons un objet d'aluminium caractérisé par son éclat surface brillante d'accord هذا et on expose pendant quelques jours à l'air دونك غناخدو واحد الجسم من الالومنيوم كما كتشوفوا لاحظوا لا سورفاس ديالو بريونت كيبري ولكن ابخي كيلك جور لاحظوا الريزولطا مبقاش اكلا مبقاش بريون داكور يعني وقعت شي حاجه هنا محافظش على اللون ديالو دونك هذا الومنيوم دونك هادشي كتشوفوا الفوق هاد الطبقه اللي الفوق ماشي الومنيوم شي حاجه اخرى يعني وقعت لا رياكسيون شيميك اش وقع donc l'aluminium ternit en présence de l'air il se recouvre d'une couche de couleur grisâtre يعني داك الالومنيوم اللي شفنا في الاول تشكل عليه واحد الطبقه ذات اللون رمادي شكون هي هذيك حنا غادي نشوفو دونك l'aluminium réagit avec donc اش وقع l'aluminium réagit avec le dioxygène de l'air pour former une couche mince grisâtre appelée oxyde d'aluminium ou alumine de formule chimique Al2O3 يعني حتى الالومنيوم كيوقع ليه اوكسيداسيون ما كنقولش كيتصدى كنقول الحديد اما الفلز اما بصفه عامه كنقولوا تاكسد لوكسيداسيون دونك حتى الالومنيوم وقعت ليه لوكسيداسيون تاكسد سيتادير الالومنيوم رياجي افيك لو ديوكسيجين يعني الالومنيوم تفاعل ليا مع ديوكسيجين باش يعطيونا لوكسيد دالومنيوم ولا عندو حسميه اخرى الومين اللي هي لا فورمول شيميك ديالو Al2O3 دونك شكون هما اللي رياكتيف هنا هما الالومنيوم والديوكسيجين لي برودوي هو الاكسيد دالومنيوم ولا الومين اللي هو لا فورمول شيميك ديالو Al2O3 داكور دونك حتى الالومنيوم كيوقع ليه لوكسيداسيون ولكن الا لاحظنا مثلا النوافذ ديالنا ولا شي بيبان ديال الالومنيوم ما كنصبغوهمش
كنخليوهم غنعرفو علاش. L'action du dioxygène sur l'aluminium est une réaction chimique lente appelée oxydation d'aluminium. Donc حتى هذه نفس la réaction كنسميوها oxydation d'aluminium. حتى هي réaction lente بطيئة. Donc l'équation chimique هي هذه. L'aluminium réagit avec le dioxygène pour donner l'alumine ou l'oxyde d'aluminium اللي la formule chimique ديالو Al2O3. Donc ديما ردوا بالك l'équation تكون équilibrée تكون موازنة. هادي الغومارك هاديك لاكوش ديال l'alumine اللي كتشكل على الالومنيوم نشوفوا لي بروبريتي ديالها. Donc l'alumine ou l'oxyde d'aluminium est une couche étanche, c'est-à-dire non poreuse, imperméable à l'air. العكس ديال الحديد ديال لاغوي ديال الصدى قلنا بان لاغوي est une substance poreuse. poreuse يعني مسامية صدى وكتخلي الماء والهواء يدوز. في الحالة ديال الالومنيوم هاد الطبقة ديال الالومين نو بوغوز يعني ماشي مسامية يعني ما كتخليش الماء والهواء يدوزو. هذاك الشيء باش ما كيوقعش لا كوريزيون ديال الالومنيوم. هذاك الشيء باش الالومنيوم ما كيوقعليش التآكل حيت اون فوا كيتأكسد كتشكل عليه واحد الطبقة ديال الالومين وهاد الالومين كتلعب دور ديال الصباغة مثلا يعني كتحميه ما كتخليش الماء والهواء يزيدو يدوزو عندو. هذاك الشيء باش ما كتوقعش لا كوريزيون. دونك لو ميتال donc il protège le métal d'aluminium contre la corrosion. يعني هاد الطبقة ديال الالومين اللي هي اكسيد الالومنيوم كيحمي الالومنيوم من تآكل يعني هي براسها بحال الصباغة. داكشي باش ما كنصبغوش الالومنيوم وما كيوقع ليه والو حيت هاد الالومين هاد لاكوش اللي كتشكل عليه كتحميه حيت هي نو بوروز هي امبيرميابل يعني ما كتخليش الاكسجين والماء يدوزو عندو. دونك ماغاديش يدفع عليه دونك غادي يبقى كيما هو. دونك هاد الطبقة كتحمي راسها براسها. داكور دونك هذا هو الفرق بين الالومين و لاغوي. لاغوي سبستونس بوروز الالومين لا سبستونس نو بوروز. داكور يعني كتحمي الالومنيوم من التآكل من لا كوريزيون. بصفة عامة l'oxydation des métaux. L'oxydation d'un métal est une réaction chimique qui se fait entre un métal يعني ماشي فلز الحديد الزنك الكويفر الالومنيوم لور لا الذهب لا الذهب ما كيوقعليش اوكسيداسيون اتونسيون et le dioxygène il se produit وكنلقاو l'oxyde du métal selon le bilan suivant. Donc le métal le fer l'aluminium le cuivre الزنك réagit avec le dioxygène pour donner oxyde du métal مثلا oxyde de fer oxyde d'aluminium oxyde de zinc oxyde de cuivre d'accord etc. دونك باش نزيدو نفهمو اكثر نثبتو المعارف غادي نديرو واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون هنا سي تري فاسيل داكور. دونك on expose la paille de fer dans l'air libre après quelques semaines et se forme de la rouille. دونك غادي نحطو واحد الصف ديال الحديد جيكس مثلا في الهواء بعد مرور بعد ايام ولا اسابيع لاحظنا la formation de la rouille تشكل الصدى. Donc quelles sont les propriétés de la rouille يعني الخصائص ديال هاد la rouille الصدى. indiquer le composé essentiel de la rouille يعني هاد الصدى شكون هو اش من مركب كتكون منه علاش من الصدى شكون هي مناش كتكون ولا شكون هي écrire sa formule chimique يعني ولا formule chimique ديال هاد la rouille. nommer cette réaction chimique اش كنسميو هاد النوع ديال la réaction ديال التفاعل. La question 4, écrire l'équation chimique équilibrée de cette réaction. هنا نكتبو معادلة التفاعل متوازنة موازنة. Cinquièmement, c'était deux techniques d'utiliser pour la protection contre la corrosion du fer. يعني تقنيتين لحماية الحديد من التآكل. Donc pour la question 1, les propriétés ديال la rouille هما هادو. La rouille est une substance poreuse كما قلنا مسامي ما كيحميش الحديد. de couleur brun rouge qui laisse passer l'eau et l'air. Donc هاد الطبقة هي طبقة مسامية وما كتحميش الحديد لحقاش كتخلي الهواء والماء يدوزو. La question 2, le composé essentiel de la rouille est
l'oxyde de fer 3 ولا l'oxyde ferrique. دونك هذا هو المركب ولا هذا هو الغوي l'oxyde de fer 3. La formule chimique ديالها هي Fe2O3. Donc l'oxyde de fer 3 Fe2O3. La question 3, la réaction chimique appelée oxydation de fer. Donc النوع ديال المعادلات كتسمى oxydation, réaction d'oxydation. يعني l'un des réactifs هو le dioxygène. La question 4, l'équation chimique équilibrée, il y a كما قلنا 4Fe plus 3O2, c'est de réagir avec l'oxygène pour donner 2Fe2O3. Donc c'est une équation équilibrée. Pour la question 5, deux techniques utilisées pour la protection contre la corrosion du fer. Donc كيفاش نحميو الحديد من التآكل. كما قلنا appliquer une couche de peinture anti-rouille, يعني ندير صبغة مضادة للتأكسد. appliquer une couche mince d'un métal، نضربو مثلا شي طبقة رقيقة ديال شي ميطال بحال مثلا الألمنيوم، غنضربو بالألمنيوم والألمنيوم غادي يتأكسد، ولكن هذيك الطبقة اللي غتشكل الألمنيوم غادي تحميه، يعني غادي نحميو الحديد. ولا نضربو الزنك ولا التقنية الثالثة مثلا نستعملو الألياج، دونك نخلطو مثلا مع النيكل والكروم pour modifier les propriétés ديال الفير. إلى هنا ينتهي الدرس، نتمنى تكونوا استفدتم، وإلى اللقاء آخر إن شاء الله.